السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم، هانتوما كيشفتوا باقا بجلابسي. يلاه دخلت من الهري وقلت ضروري نشارك مع البنات الفيديو ديال الاول الشهر. ضروري كما كتعرفوا اي وحده، ربما الاغلبية كيسلكوا راسهم بالتقضيه ديال الشهر، حيت البنات الا جيتو تقضاو تخليو زعما كل حاجة اللي خاصكم تمشيو تجيبوها، كتلقاو راسكم كتصرفوا بزاف وانتم ما جايبين حتى حاجه. اللهم في الاول ديال الشهر كتقادي la liste ديالك، كتشوفي القراعي شنو باقي شنو ما باقيش وصافي، وكتجيبي السلعة اللي غادي تكفاك الشهر. انا هاد القضية هي اللي مسلكاني، صافي كنجيب داكشي اللي غادي يكفاني في الشهر، ما كنبقاش غادا جاية للحانوت، وحتى هكا كيسهل عليك بزاف. شحال من خطره كتنوضي تبغي طيبي شي حاجة هكا وتتلقاي ديك الحاجة ما كاينه، صافي وكديري بناقص. فهكذا كتحاولي انك تكتبي واحد la liste. و l'avantage اللي في الهري انك ما كاينش دوك المغريات بحال هادوك المتاجر الكبرى، كاينين المغريات بزاف وكيقولوا لك راه كاين ال solde، هو راه ما كاين لا solde لا حتى شي حاجه. الا كتحسبيها كتلقاي واحد نص درهم اللي ناقصين ولا درهم وكيعوضوا عليك في حوايج اخرين، كتصدقي شاريه حوايج اخرى اللي ما غاديش تحتاجيها. المهم البنات، انا الهري هو اللي كنتقدى من عنده، كندير واحد la liste، كندير واحد المبلغ اللي ما خصنيش نفوتو، وشي خطره فاش كيجمع ليا ال total كنلقى زايد داكشي اللي دايرة انا غادي ما غاديش نفوتو، كنلقاه زايد وكنحيد شي حوايج اللي هما من الكماليات كنحيدهم. المهم غادي نشارك معكم البنات هادشي اللي خديت. وقبل ما نبداو البنات، ما تنساونيش اختي من les likes، راكم كتنساوهم، الله يعطيك الستر. كنلقى les likes ناقصين بزاف بالمقارنة مع المشاهده، فما تنساوهاش. وإلا عجبكم بطبيعة الحال الفيديو، ما تنساوش انكم تخليو لي واحد ال commentaire هكا زويون. وإلا كنتي اختي داخله كتفرجي وما مشتركاش، ما تنسيش انك تشتركي، راه تعجبك القناة ان شاء الله. البنات غادي نهبط لكم باش نوريكم السلعة اللي خديت. وبطبيعة الحال هادشي ما كيبقاش زعما شي حاجة اللي stable، ولا كل وحده كتاخذ داكشي اللي عندها. ربما كاين وحده اللي تقدر تاخذ اكثر مني وحده عاوتاني كتاخذ قل مني، يعني كل وحده كتمشي على داكشي اللي عندها وباش تخرج الشهر ديالها والسلام. ما تخلي راسك بالجوع، ما تبدري، اصلا دابا هاد الغلا ما خلاونا فين نبدرو. المهم البنات، بلا ما نطول عليكم، انا غادي نقلب لكم باش نهبط لكم الكاميرا هكا باش نشارك معكم. غادي نبدا معكم من هاد الفينو. خديت 5 كيلو حيت غادي نمشي للطاحونه وقلت غادي ناخذ غير 5 كيلو. والله ما عرفت شنو سميتو، انوار الممتاز، شركة انوار الممتاز. المهم هادشي اللي كاين هنايا، راه ما كاينش اختيارات بزاف في هادشي ديال الطحين هذا. وبما ان وليت كان الشهر ما كيكفانيش 10 كيلو ديال ال force ما بين المسمان و les cakes والعجينه وهكا، غادي خديت هذه ديال 25 كيلو ديال فاندي. ما خديتش هذيك ديال 80 درهم ولا ما كتجي زوينة في المسمن. هذه دايرة 103 ل 25 كيلو. ربما الشهر الجاي نزيد غير واحد 5 كيلو ولا. المهم هذه كطيح اقتصادية وغادي دوز ليا الشهر. المهم هذه 103 دراهم وهذه 50 درهم ولا 45 درهم، هذه 45 الفينو. وهذا البيض كنجيبو من عند الهري البنات، تبقاو تجيبو حتى البيض من عند الهري، راه كيكون رخيص، بخصوص الا كان شي هري هو اللي كيعطي لصحاب الحوانت هكا، اللي كيتجيو تقضاو من عنده صحاب الحوانت، يعني كيكون شوية رخص في الثمن. وخديت هنايا نص كيلو ديال الذرة، باقي عندي شي شوية وخديت هذا نص كيلو كينفعني مع الدراري. خديت غير ربعه هنايا ديال البصاره ديال الفول، خديت غير ربعه. وخديت هنايا المحمصه، خديت كيلو. les pâtes البنات كاملين 12 درهم، كلشي 12 درهم. هنايا السميده الرقيقة خديتها ب 10 دراهم، خديت كيلو. هنايا المقرونيه حتى هي خديت كيلو من هاد النوع وخديت كيلو من النوع الاخر. وهادو الشعرية البنات، les pâtes راه كينفعوا بزاف في العشاء. المهم كتهناي. هذه الشعرية متوسطه خديت منها كيلو. النخاله كنقرص بها ضرورية، كاينه ديال الخبز، ما تاخذوش ديك الغليظة، هذه الرقيقة دايرة يمكن 5 دراهم الكيلو، زوينة للتقراص ديال الخبز. وهذا خديت الحمص، خديت كيلو حتى هو، خديتو هكا نرطبو يبقى عندي في الفريغو. وخديت اللوبيا. حتى هي كيلو منها. وهنايا العدس حتى هو كيلو. دابا راكم عارفين البرد كنحتاجو بزاف هادشي، والرفيسه والعدس يا اختي ما نقدروش نستغناو عليهم. تقطعات الميكا، نديرها هنايا باش ما ننساهاش. المهم هادو les pâtes، وخديت هادو ديال السكر، خديت منهم جوج. هنايا داير 7 دراهم الواحد، في الهري يمكن ناقص واحد 50 فرانك، 10 ريال. وهذه البنات راه رخيصة على ديال هذه، على ديال البلاستيك. كاين وحده ديال البلاستيك، ديال paquet ديال البلاستيك دايرة 12 درهم، هذه 10 دراهم. وجبت هادو زوينين حتى البنات، المسيح ديال ال potager، المسيح ديال الطبله، والله الا زوينين. فيهم 4 ديال السربيتات ب 8 دراهم. وهاد الكسكسو خديت هاد الخطرة هادي كامل، هذا الرقيق. المهم مرة مرة نديرو شي حاجة صحية وصافي. خديت هذا، خديت كيلو، باقي عندي جهد كيلو. وخديت المهم هاد الملحة هادي خديت ديال 2 دراهم، باقي عندي شي شوية مع جبت الدجاج خصني باش نغسلو، وراكم عارفين الدجاج كيبغي الملحة، وحتى كتبقى عندك السكر، راكم عارفين شي خطره كتسالي لك الملحة، سبحان الله ما كتنساي كاع بلي خاصك الملحة. وخديت هادي الكبيرة هكا la sauce béchamel ولا المسمان ولا دهين اللاطات، المهم كتنفع هادي. خديت هاد اتاي البنات، هاد الشهر بدلتو، هذا كيشكروه البنات، وحتى هو شعره. حنا كنديرو اتاي ديال شعره كما عرفتوا، راه كنشارك معكم دائما التقضيه. كناخذ ديك 4011 ديال السبع ودايره 19 درهم. هذه البنات الهدية دايرة 13 درهم، انا غادي نجربها وغادي نجاوبكم. المهم البنات راه شاكرينها ورخيصه 13 درهم، يعني جوج يقدروا يتقاموا لك ب 26 درهم، راه مزيانه. انا باقي عندي شي شوية من هذاك، غادي نجرب هذا ونجاوبكم نقول لكم واش زوين تزعموا عليه ولا لا. المهم اختي كنحاولوا اننا نقلبوا فين ما كانت شي هوته، شي حاجة ناقصه شوية شي هذا، المهم كتنقصي من هنا وتزيدي من هنا وصافي. خديت هادي ديال ديليسيا مطيشه ديال الحك، خديت غير متوسطه. وهادو خديت جوج، باقا عندي واحد نص ديال ال paquet، خديت جوج. وهادو البنات ضروري راكم عارفين كيتحتاجوا بزاف، سواء بغيتي ديري شي دواز اتاي ولا العجين الموراق ولا، المهم هادو حتى هما ضروريين. خديت وحده ديال ال vanille، كنستهلك غير وحده في الشهر، ما كنكثرش منها هادي. وخديت هادي غير وحده صغيرة الشعرية الصينية. وهاد la sauce هادي حتى هي كنعاون بها في les pâtes، راكم عارفين دابا مطيشه دايرة 10 دراهم. المهم حكوا وحده وعاونوا بهادي، عاونوا بهادي ضروري البنات شوية من التدابير والحيل باش هكا كتقدري تسلكي راسك وصافي. وخديت هادي المتوسطة ديليسي، هادي هو ال confiture اللي كياكلوا ليا انا ولادي. القرعة الكبيرة باقي فيها النص، موالفه كنجيب الكبيرة حيت باقي فيها النص صافي اختي، بلا ضياع بلا حتى شي حاجة. هذيك النص باقي غدوز لي واحد 10 ايام ومن بعد نحل هادي. هاد الكيلو الاخرى البنات اللي قلت لكم خديت ديال les pâtes، هادي الطويلة هادي. المهم 2 كيلو ديال les pâtes. وهذه البلبوله ضروري انا كنحتاجها في الحسوه، شي خطره كنبغي نقرص بها الخبز. هذه المهم هذه متوسطه. وهذه الخميره ديال العجينة الحبوب، هذه اللي كنستعمل، ما كنستعملش ديك هذا الاخرى ديك العادية. وهذه باقا عندي نص قرعه ديال الكاكاو، كنجيب 10 دراهم كتعمر ليا ديك القرعة هكا متوسطه. دابا باقا عندي النص، زدت غير 5 دراهم. ايوا اختي مواد التنظيف اللي زهرنا فيهم ضروري منهم. خديت هذا البنات، جا فين اللي خديت داك الشهر ما لقيتوش ديال اسبانيا 10 دراهم 2 يترو، وجبت اتشي 2 يترو ونص ب 15 درهم. وجبت هذا اختي ديال المسحوق، هذا ديال اوني، هذا فيه نص كيلو. كنحتاجو لهكا السرابت ديال الكوزينة ولا شي تقاشر الا بغيت نرقدهم مع جافيل ولا هذا كيخلي الريحة زوينة وشي حاجة للترقاد ولا هذا كتستعملي هذا باش تعاوني شي شوية السيد ديال الماكينة. وخديت هذا باقي عندي النص في الطاسه ديال داك الشهر، وخديت غير هذا المتوسط، يعني غادي يدوز ليا الشهر. وخديت هادشي دزت عند مول 5 دراهم. خديت هذا داير ليه 16 درهم، هذا قيصر هذا في الهري داير 17 درهم. باش نقول لكم البنات، فاش تدخلوا لشي محل غير تبقاو تسولوا على الاثمنه باش هكذا كتعرفوا الفرق ما بين هذا وهذا. المهم خديت هاد الجوج هادو، وباقي عندي وحده جبتها والبارح، وهاد الجوج يعني كافيه. هذا اختي عجباتني اللي كتلصق في الثلاجة عند مول 5 دراهم، زوينة هذه بحال agenda صغيرة وصافي، كتبقاي تكتبي فيها كتعطي حتى منظر زوين في الثلاجة. دابا نلصقها ونوريكم كيفاش جات. ايزابيل اختي انا موالفه كنجيب ايزابيل، دايرة دابا 26 درهم الثلاثة. هذا اختي داير 20 درهم، يمكن ديال اسبانيا. المهم ديال الزيت ماشي ديال المطيشه. كنحتاجو هكا في الشلايد، في البيتزا بزاف، الاخص في البيتزا. وهادو الحجرات ديال ال télécommande حتى هما صافي اختي. وهنايا كاين ال papier hygiénique، هاد الماركة البنات زوينة مضغوطه، فيها شحال؟ فيها 9، راه كدوز الشهر وزيادة. والله البنات زوينة بزاف، والثمن يمكن شي 20 درهم، فيها 9 وزوينه من داك الكلينكس اللي ماشي كيتفرتت، اللي زوين. وهذا ب10 دراهم ديال الكوزينة. المهم الاغلبية ولاو دايرين ب10 دراهم، كاين ديال 15، كاين كيقول لك لا راه ماشي بحال بحال، هما راه بحال بحال، بالعكس هادو ديال الكوزينة كيجوني انا نفس ال qualité، ماشي بحال هذاك papier hygiénique كيكون شي حاجة كتفرتت. وهذا اختي غادي نجربو هذا الشهر وغادي نشاركو معكم كيفاش جاني هاد ماجيكس، كلشي كيشكرو. غادي اختي غادي نجربو، فيه 10 كيلو، 5 يترو وفيه 100 صبينه. المهم الا كان كيخرج الحوايج اختي راه طالع اقتصادي بزاف. عرفتي شنو هي 100 صبينه؟ راه عليا 3 شهور. في المحلات العاديين كيدير 70 درهم، وفي الهري خديتو 65 درهم. ها انتم هذا ماجيكس صافي. والزيت البلدية البنات خديتها ب 80 درهم، خديت يترو، قال لك جديدة وحقا معصوره على اليد، واختي التقليد عليه. وهذه البنات الزيت الرومية، هذه راه نقصات شي شوية، يمكن شي 84 درهم باش حسبها لينا ليو. المهم 5 يترو. هذا الشيء البنات اللي كاين. انا ما كنخدمش البنات بال stock، ما كندير لا stock لا كارطون رمضان لا حتى شي حاجة. انا كيجيني داكشي بحال اللعب وصافي، كضطري انك تشري حاجة وديري في الكارطونه. علاش اختي؟ مالنا ياك لاباس؟ مالنا جاي الجوع؟ هو مزيان التوفير، ولكن اللي كيوفر راه غادي يوفر فلوس. انا كنفضل انه مثلا جاتني ازمة ولا شي حاجة، كنفضل انها تجيني وعندي الفلوس، ماشي تجي وتلقى عندي سلعه ولا جاو الضياف. اش غادي تمشي لديك الكرتونه د رمضان تجبدي لهم الحمص وتجبدي لهم اوني وتجبدي لهم السكر؟ كيجيني داكشي غير خزعبيلات وصافي. وبطبيعة الحال كل وحده والراي ديالها. غادي تقولوا لي كنقصوا علينا رمضان. اختي رمضان باقي عليه الحال، وشنو داكشي؟ انا واش غادي تبقاو تاكلوا القديم؟ دابا شي شفت انا البنات كياخذوا مثلا هاد السلعة ديال هاد الشهر كيحطوها في الكرتونه د رمضان وكيجبدوا هذاك الشيء ديال داك الشهر من الكرتونه، يعني دائما كياكلوا القديم. وعلاش اختي؟ اللهم توفري، ديري واحد صنيديقه ولا غشه ولا هذا وجمعي فيه مثلا، توفري 150 درهم حطيها، كتبي ظرف رمضان. كنا كنخدموا بالاظرفه زوينين، كل ظرف كتخصيه الحاجه. ولكن اختي باش تخزني السلعة انا كتجيني هذاك الشيء ما صالحش. السكر وسنيده داكشي ديال رمضان راه انا كيجيني السكر وداكشي راه ما كيتستهلكش بزاف. رمضان كيتستهلك اللحوم، الزيت، غير في داك الشباكيه وسلو داكشي، اللوز، كاوكاو، داكشي اللي كيبغي رمضان، اللحوم، هادشي اللي كيبغي، الاسماك. اما تخزني ليه السكر وسميتو والحمص ومطيشه الحك وهذا، يعني شحال غادي ديري في ديك الكرتونه؟ 400 درهم. 400 درهم راه غادي تقضيها في رمضان، غادي تقضي هذاك الشيء اللي موالفه كتقضي راه غادي تقضيه في شهر رمضان. غادي يخصك الزيادة ديال اللحوم، الكفتة، ال saucisses، ال filet ديال la dinde. المهم هادشي اللي كي بالخصوص الناس اللي كيفطروا بالطواجن وهذا. اما داكشي ديال المملحات والعجائن وهذا راه ال force والكفته الا كانت عندك وال fromage، الموتزاريلا، هادشي اللي كيستهلك. اختي انا باش نقول لك خدمي stock وخدمي كارطون رمضان، انا كيجيني داكشي غير كتاكلو في القديم. انا بعدا ما نعرفش ليه، ربما انا ربما ما عرفتش ليه ولا. المهم اعطوني الاراء ديالكم، واللي كتخدم هاد stock وكرتون رمضان تشارك معنا اختي الراي ديالها، واش مسلكها ولا ما مسلكهاش. المهم انا كنشارك معكم التقضيه ديال الشهر، ما فيها لا stock ما فيها كرتون رمضان. يلا يلا الا جينا ناخذوا stock وناخذوا كرتون رمضان يا اختي راه ما عرفتش، هذوك اللي كيتقول تقدينا ب 450 للشهر وفيها stock وفيها كرتون رمضان، اختي راه كتكملي يمكن الشهر غير بالخبز والماء وصافي. هادشي اللي بان ليا، لحقاش كتاخدي دابا واحد الحويجات اللي قلالين وكتحطي فلوس كثار. ما بقيناش شحال هادي عرفتي 800 درهم شحال هادي شنو تجيب لك من الهري. اما دابا شوفوا البنات، هاد السلعة اللي خديت انا دابا 17000 ريال و5 دراهم، 855 درهم في هذا الشيء. وراه باقي زعما باقي خاصني تويشيات، باقي هو ما كيطحنش القهوه، خصني نطلع لواحد الهري اخر كنطحن من عنده القهوه. بغيت يا اختي ما تبليت بنيسكافي، غادي نحيدها ليا نيسكافي، غادي نمشي نطحن واحد الربعه ديال القهوة هكا احسن. صافي كتهناي، كيبقى لك من الحانوت غير الحليب دانون، صافي هادشي اللي كيبقى لك من الحانوت، والبوطه الا سالات صافي كتهناي. ملي كتعمري القناة بهذا الشيء صافي كتهناي، واي حاجة بغيتي طيبيها كتلقاي. وضروري البنات، المهم على حساب عدد الافراد، انا عند انا وراجلي وجوج وليداتي، عاوتاني تقدري تكوني عندك ثلاثة ديال الدراري، اربعة ديال الدراري، كتزيدي على حسب نتوما شحال كطيبوا، وتقدري تاخدي اقل مني. المهم البنات انا شاركت معكم التقضيه ديالي، الله يطرح لينا ويطرح لكم يا ربي البركة والرزق. ما بقاتش البركة في الفلوس، كتخرجي اللي خرجتي ما كتردي حتى شي حاجة. المهم الوحدة هي تعرفي كيفاش اختي تسيري راسك وتسيري كوزينتك باش هكا تكملي الشهر وصافي. هنا البنات غنقول لكم شكرا بزاف، وما تنساونيش الا وصلتي لهنا يا اختي ونسيتي ال like، ما تنسينيش اختي من واحد ال like وشي commentaire زوين. وشكرا للبنات اللي كيبارطاجيو القناة ديالي، كنقول لكم شكرا البنات والله يخطيكم عليا. والبنات اللي معايا دائما وكنشوفهم في les commentaires وهذا كنقول لكم شكرا اختي. وغادي نخليكم هنايا حتى الفيديوهات الجاية ان شاء الله، غادي نشارك معكم التنظيم ديال هذا الشيء وهذا. صافي البنات هنايا غادي نخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.